انتبه من 10 أطعمة لو انت حامل في أول 3 شهور. منتجات الحليب واللبن الغير مبستر، اللحوم المصنعة زي الهوت دوج والمورتاديلا، اللحوم النية، البيض الني، بعض أنواع السمك اللي فيها نسبة عالية من الزئبق، وبعض أنواع السمك الحي زي السمك المحار والسوشي، التمر لأن ممكن يعمل تقلصات في الرحم وممكن يعمل إجهاض، بعض الفواكه الاستوائية مثل الأناناس، بعض الخضروات الورقية زي النعناع والبقدونس والقرفة لأنهم بينشطوا من الرحم، لكن لو هتاخديهم بنسبة بسيطة مفيش مشكلة. المشروبات الغازية لان فيها نسبة عالية من السكر. اكتبوا لنا في التعليقات عايزين الفيديو الجاي عن ايه. سلام.